أصبحنا وأصبح الملك لله، لا إله إلا الله. صباح الخير تأمرني. صباح الخير، شلون راحت علي هيك غفوة وروحت صلاة الصبح بالجامع؟ والله ما بعرف، يمكن لأنه تأخرنا بالسهرة امبارح. لا حول ولا قوة إلا بالله، للحق لكان صلي قبل ما تطلع الشمس. أنا صليت ودعيت لك. تقبل الله منا ومنكم. مين هذا اللي جاينا من الصباح يا فتاح يا عليم؟ يا مختار. لك ايوه ايوه. حسبي الله ونعم الوكيل. الله يسعد لي صباحك. اهلين باب نجيب، لخير شو جايبك قبل الشحاده وبنتها؟ هاي جيت على الميعاد سيدي راسي. انو ميعاد؟ مو حضرتك قلت لي امبارح مر لعندي بكره الصبح مشان تحصل لي حقي؟ لك انو حق؟ حقي من اللحمة سيد راسي، شباك لتكون نسيت يا مختار، الله يسترك. لا حول ولا قوة إلا بالله، هلا جايين من الصبح مشان اللحمة؟ والله يا مختار خفت إذا تأخرت ما لاقيك، وبيني وبينك خفت أبو فخري ينفق اللحمات. أبو فخري فتح دكانته؟ فاتح سيد راسي، فاتح ليك وعم يذبح. إيه بتروح لعنده بتقول له بيسلم عليك المختار وبيقول لك اعطيني نص رطل لحمه هبره وهو بيحاسبك. والقشه والراس سيد راسي. والقشه والراس والبطيخ المبسمر. مختار والله خايف اذا رحت لعند ابو فخري ما يصدقني. ماشي، روح على الحاصل، خد ديبه معك خليه هو يقول له. ايه الله يخلي لنا المختار، كتر خيرك يا سيد راسي. مين هو هذا ابن عمي؟ هذا ابو نجيب. شو بده ابو نجيب؟ من امبارح لليوم لاحقني على شقفة لحمة. شقفة لحمة؟ ايه نعم شقفة لحمة. وين القهوة؟ على راسي تقبرني. يلا ساويها لأتوضى. لا إله إلا الله. دخيلك يا ربي، دخيلك تعافي لي إياها، دخيل اسمك. آخذ شمعة لمقام سيدنا السروجي، دخيلك يا ربي. بيقول لك المختار عطية لابو نجيب نص رطل لحمه هبره وقشه وراس ومقادم، وهو بيعطيك حقه. هي بدل حصته تبع دبايح امبارح. لك شو دبايح امبارح وحصته؟ ابو نجيب اخذ حصته كاملة امبارح وزيادة. ايه ما عجبته، اخذها المختار مشان يورجيها، المختار اخذها وعطاها لحرمة فقيرة وقال له روح لعند ابو فخري بيعطيك غيرها، راح هو وابو دعاس لقاك مسكر. عينك يا عمي، نية الصياد بمخلايته. ايه قص لحمة سيد راسي، قص لحمة بالعلاء، خلصني مشيني، قص لحمة، بس عندي شغل. وليش بدك يا ابن نجيب؟ اخي شو بدك فيني؟ شو خصك فيني؟ شو بدي اسوي فيها؟ مثل ما بدي بسوي فيها، شو دخلك انت؟ ولك عمي بدي اعرف شو بدك تسوي فيها، يعني اذا بدك تطبخها هلا ولا بدك تسويها اورما، شنو اذا بدك اياها اورما بدها تكون مدهنه شوي. هبره، بدي اياها هبره على الحل، الله يسترك، لا تقعد تخبز الفصة، بس يعني معيتك هيك شوية دهنة، على البيعة يعني، على البيعة.